السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. التجديد في النشاط العلمي للسنة السادسة ابتدائي. آه، اليوم بعدما أنهينا دروس الوحدة الأولى، إذن اليوم عندنا أسبوع التقويم تقويم التعلمات الوحدة الأولى وتدعيمه في الصفحة 17 و 18 من كتاب التجديد. إذن ننتقل إلى الصفحة 17. إذن نبدأ بتقويم المكتسبات. التمرين الأول. إذن التمرين الأول: أختار الجواب الصحيح وأكتبه في دفتري. إذن أولا، احتراق فحم الخشب، هل هو تغير كيميائي أم تغير فيزيائي؟ إذن كل الاحتراقات تعتبر تغيرات كيميائية. لماذا؟ لأن ظهور مادة جديدة، ظهور تغير في تركيب المادة، وليس لا يعتبر تحولا انعكاسيا، وبالتالي فهو تغير كيميائي. إذن ثانيا، يستلزم احتراق البوتان، الهواء، ثنائي الأزوت. إذن ثنائي الأزوت لا يدخل في الاحتراقات لأن هو غاز، يعني يشكل نسبة كبيرة في الهواء، ولكن لا يؤثر. والذي يؤثر والذي له دور في الاحتراق هو ثنائي الأكسجين المتواجد في الهواء، وبالتالي عند وجود الهواء وجود ثنائي الأكسجين. ثالثا، الجسم المحروق هو الجسم الذي يحترق، هو الذي يساعد على الاحتراق. الجسم الذي يحترق، أما الذي يساعد على الاحتراق فهو الجسم المحرق وهو ثنائي الأكسجين، أما المحروق فهو الذي يحترق. رابعا، تكاثف الماء، تغير كيميائي تغير فيزيائي. تكاثف الماء يعني أن الماء عبارة عن بخار يتحول إلى سائل. في هذه الحالة نتحدث عن تغير فيزيائي، لأن هناك تغير في شكل المادة وليس في تركيبها، لأن كذلك الماء الذي تكاثف أصبح سائلا يمكن أن نقوم بتبخيره فيعود إلى بخار، وبالتالي نقول أنه تغير انعكاسي. إذن في هذه الحالة نتحدث عن التغير الفيزيائي للتكاثف وليس كيميائي. إذن ننتقل إلى السؤال الثاني: أتعرف على 5 غازات اعتمادا على الإثباتات التالية. إذن هنا الغاز الأول هو أحد مكونات الهواء ولا يساعد على الاحتراق. إذن هو أحد مكونات الهواء ولكن لا يساعد على الاحتراق. إذن كما سبق أن تحدثنا عنه فهو ثنائي الأزوت. إذن الغاز الأول، الغاز 1، هو ثنائي الأزوت. فثنائي الأزوت لا يساعد على الاحتراق، ولكن وجوده في الهواء بنسبة كبيرة. الغاز 2، يتكاثف على جدار إناء بارد على شكل قطرات ماء. إذن عند الاحتراق يتكاثف. إذن هذا هو بخار الماء، بخار الماء. الغاز الثالث ضروري للاحتراق، إذن وهو يعتبر المحرق، وهو من عناصر الرئيسية، وهو من شروط الاحتراق. إذن فهو ثنائي الأكسجين، ثنائي الأكسجين. الغاز الرابع يعكر ماء الجير. الغاز الذي يعكر ماء الجير هو ثنائي أكسيد الكربون. الغاز الخامس غاز سام ينتج عن الاحتراق غير التام. يعني فاش كنقولوا الاحتراق غير التام يعني الاحتراق غير الكامل لفحم الخشب. إذن هو أكسيد أحادي أو أول أكسيد الكربون. إذن هذه 5 غازات مهمة، 5 غازات مهمة نستعملها كثيرا في هذه، استعملناها وسنستعملها دائما عندما نتحدث عن الاحتراقات. إذن ننتقل إلى ثالثا: أنقل التمرين إلى دفتري وأضع علامة على الغاز. الغاز الذي يشكل خطرا على صحتي.
غاز ثنائي الأكسجين. غاز ثنائي الأكسجين هو مهم لصحتي. غاز ثنائي الأزوت لا يؤثر على صحتي، ولا يعني لا يضر ولا ينفع صحتي. غاز أول أكسيد الكربون، نعم. إذن غاز ثنائي أكسيد الكربون لا يؤثر كثيرا على الصحة، ولكن يعني هو يعني نحن نستنشق، يعني يوجد داخلنا غاز ثنائي أكسيد الكربون، هو يوجد ونطرحه، ولكن لا نقول أنه يشكل خطرا، يعني لا نصل إلى درجة أنه يشكل خطرا. فالذي يشكل خطرا هو أحادي أكسيد الكربون أو أول أكسيد الكربون. لماذا؟ لأنه غاز سام و في يعني سام، و كما نقول يعني يؤدي إلى أخطار، يؤدي إلى الاختناق، يؤدي إلى التسمم. إذا ننتقل إلى التقويم التوليفي والسؤال التمرين الرابع. ننجز تجربة جانبه لاحتراق شمعه. السؤال الأول: أذكر بعض الأجسام الناتجة عن احتراق الشمع. إذن الأجسام الناتجة عن احتراق الشمعة، إذن هناك هباب الفحم، هناك ثنائي أكسيد الكربون، هناك بخار الماء، الضوء، الحرارة. إذن هذه الأجسام الناتجة عن احتراق الشمع. ثانيا، أصنف نوع التحول الناتج عن احتراق الشمعة. إذن نوع التحول فهو تحول كيميائي، لأن ما دام الشمع أو الفتيل يعني تغير في تركيبته وأعطانا نتائج يعني أعطانا مواد جديدة وهو غير انعكاسي، فنتحدث عن التحول الكيميائي. تغير في اللون أيضا. ثالثا، أصنف نوع التحول الحاصل للانصهار. إذن يجب أن نفرق بين انصهار الشمع، فعندما تبدأ عملية يبدأ بعض الشمع ينصهر إلى الأسفل. إذن في هذه الحالة نتحدث عن التحول الفيزيائي. بالنسبة للشمع المنصهر فهو تحول فيزيائي، بينما بالنسبة للفتيل والشمع المحترق، لأن في هذه الحالة هناك شمع يحترق وهناك شمع ينصهر، فالشمع الذي يحترق فهو نتحدث فيه إذن عن تحول كيميائي، بينما الشمع المنصهر هناك تحول فيزيائي. إذن ننتقل إلى خامسا، كثيرا ما نسمع عن حوادث مؤلمة ناتجة عن استعمال السخان. السخان هو الشفو. أولا، أحدد الغاز المسبب لهذه الحوادث. إذن الاختناقات والتسممات. إذن عندما نتحدث عن هذا نتحدث عن أحادي أكسيد الكربون. إذن هذا هو الغاز الذي يؤدي إلى الاختناقات. ثانيا، أذكر بعض خصائص هذا الغاز. إذن هو غاز سام وقاتل، سام وقاتل، يؤدي إلى الاختناق، يؤدي إلى التسمم. ثالثا، أقترح حلولا لتفادي مخاطر احتراق غاز السخان. إذن لتفادي مخاطر استعمال السخان الكهربائي مثلا عوض السخان الغازي الذي أصبح متوفرا حاليا، ثم تهوية المكان بفتح النوافذ. ومن بين الاحتياطات أيضا مثلا وضع السخان خارج المنزل، مثلا أن يكون خارج المنزل. إذن من بين هذه حتى كذلك وضع السخان خارج المنزل، يعني في مثلا في البالكون مثلا أو لا في الضوايا مثلا، في مكان يعني فيه هواء، في مكان فيه هواء، يعني هذا هو المقصود. ننتقل إلى السؤال أو التمرين الموالي في الصفحة السادسة، دعم التعلمات. سادسا، ينصح بتهوية الأماكن التي تستعمل فيها أجهزة التدفئة أو التسخين التي تشتغل بالمحروقات. أولا، أذكر بعض المحروقات التي تستعمل في أجهزة التدفئة أو التسخين. إذن من بين يعني الغازات المحروقات هناك غاز البوتان،
وهناك الفحم. إذن هذه تعتبر من المحروقات التي يعني تتم بها إما التدفئة أو التسخين، وتحتاج إلى تهوية المكان. ثانيا، لماذا ينصح بتهوية هذه الأماكن؟ إذن ينصح بتهوية الأماكن لأن هذه المحروقات تنتج عنها غازات سامة تؤدي إلى الاختناق والتسمم، وكذلك لأن خلال الاحتراق يستهلك ثنائي الأكسجين، فإذا لم تتم تهوية المكان سينفذ ثنائي الأكسجين الموجود في الوسط المغلق، وهذا يؤدي لأن الإنسان في حاجة إلى ثنائي الأكسجين. إذن بالإضافة أنه يعني من نواتج غاز سام، وزائد أن ثنائي الأكسجين يتم استهلاكه، فأكيد هذا سيؤثر على الإنسان، لأن نحن في حاجة إلى ثنائي الأكسجين ولسنا في حاجة إلى الغاز السام الذي يؤدي إلى الاختناق وإلى التسمم. ثالثا، ما الأماكن التي يجب تهويتها في المنزل؟ إذن من بين الأماكن التي يجب تهويتها، إذن المطبخ مثلا، الحمام الذي إذا كان فيه سخان غازي مثلا، وكذلك المرحاض، أو كذلك بيت أو يعني غرفة تحتوي مثلا على، إذن مثلا غرفة وضع فيها محروق غازي، محروق يعني كما قلنا يعني، أو سنقول يعني سخان أو جهاز تدفئة يعني البلاصة كاع اللي فيها. مثلا إلا جينا مثلا حنا مجمر وحطيناه في بيت وحطيناه في واحد الغرفة، في هذه الحالة يجب تهوية المكان، لأن هناك من يأخذ مثلا معه هذا الفحم يحرقه من أجل التدفئة، ففي هذه الحالة يجب تهوية المكان. سابعا، نثبت قطعة فحم على حامل ثم نقوم بتسخينها حتى تتوهج، وبعد ذلك ندخلها بقارورة مملوءة بالهواء. نصب عند نهاية التجربة ماء الجير الصافي في القارورة. أولا، أحدد الجسم الناتج عن احتراق فحم الخشب الذي عكر ماء الجير. إذن الجسم الناتج في هذه الحالة هو ثنائي أكسيد الكربون. الجسم الناتج هو ثنائي أكسيد الكربون. لماذا؟ لأننا نعلم جيدا بأن ثنائي أكسيد الكربون يعكر ماء الجير. ثانيا، أحدد باقي نواتج هذا الاحتراق. إذن هناك هباب الفحم، هناك البخار الماء، هناك الحرارة، هناك الضوء، كما تطرقنا إلى ذلك في درس نواتج الاحتراق. ثالثا، أصنف نوع التحول الناتج عن احتراق فحم الخشب. إذا نوع الاحتراق تحول كيميائي. لماذا؟ لأن كما قلنا دائما الاحتراقات غالبا ما تؤدي إلى نواتج جديدة هي غير انعكاسية، هي يعني الاحتراق يدخل في تركيب المادة، وبالتالي فهو تحول كيميائي وليس فيزيائي. Exercice numéro 8. On allume la bougie au centre de l'assiette. يعني غنشعلوا واحد الشمعة في وسط صحن rempli d'eau colorée مملوءة بماء ملون. On retrouve le verre sur l'assiette. غادي نقلبوا ننكسوا الكأس على الشمعة. Et on pose doucement au-dessus de la bougie comme indique la figure. Donc كما كتبين لنا هاد la figure هادي. Qu'est-ce qu'on observe? Ou bien qu'est-ce que j'observe? Donc j'observe que la bougie s'éteint après quelques instants. يعني هاد la bougie هادي غادي تطفى، غادي نلاحظوا انطفاء الشمعة بعد لحظات. La question 2, je donne أو je nomme، غادي نسمي لو غاز مونكون، يعني الغاز اللي تسالى اللي مخاص dans le verre après l'extinction de la bougie. يعني شكون هو الغاز اللي نفد بعد
Donc le gaz c'est le dioxygène. Donc غاز الأكسجين ثنائي الأكسجين هو الذي نفذ في وبقي بداخل هذه الكأس بقي ثنائي الأزوت. La troisième question, je donne le constituant de l'air ayant le pourcentage. Donc بالنسبة للديوكسيجين كيمثل 21%. بالنسبة للثنائي الأزوت هو اللي كيمثل 78%. Donc voilà. Donc d'abord غادي ننتقلوا l'exercice numéro 9. La combustion du charbon dans une chambre close a entraîné la mort de plusieurs personnes. يعني احتراق الفحم في غرفة مغلقة أدى إلى وفاة مجموعة من الأشخاص. La première question, je donne les produits de cette combustion. السؤال الأول نعطي نتائج هذا الاحتراق. Donc les produits de cette combustion يعني نواتج هذا الاحتراق. إذن عندنا le monoxyde de carbone, عندنا le dioxyde de carbone, عندنا la vapeur d'eau, voilà, وعندنا la lumière, عندنا la chaleur. Donc ce sont les produits de cette combustion. La deuxième question, pour quelle raison la combustion dans ce cas est mortelle? علاش la combustion elle est mortelle, علاش هي قاتلة، علاش كتؤدي إلى الوفاة؟ car pour quelle raison? Donc pour quelle raison? Donc pour la raison donc هنايا j'ai dit انه dans le cas de où la combustion est incomplète. علاش؟ لان الاحتراق غير كامل. و pour quelle raison? Puisque هنايا on va dire parce que le gaz monoxyde de carbone donc le monoxyde de carbone, donc le monoxyde de carbone elle est mortel. Donc la question, la raison donc pour laquelle la combustion est mortelle, puisque parmi les produits ديال la combustion le monoxyde de carbone, يعني من بين نواتج أحادي أكسيد الكربون. Je propose يعني أقترح une solution afin d'éviter les dangers de cette combustion. Donc on propose d'aérer, يعني غادي نقترحوا أنه يعني تهوية المكان, aérer le lieu où se fait cette combustion, ouvrir les fenêtres. Donc en ouvrant les fenêtres donc pour aérer le lieu. Donc la dernière question, تملك نجد تقصي. 10 عندما يشغل رضوان موقد اللهب لاحظ أن اللهب أصفر ومضيء ويصعد معه دخان أسود فلم يعرف سببه. دونك هنايا أولا أفترض سبب هذا الدخان الأسود. إذن سبب هذا الدخان الأسود، إذن هذا اللهب، سبب هذا اللهب دونك هنايا الدخان الأسود، وسبب الدخان الأسود وسبب اللهب الأصفر هو نقص في ثنائي الأكسجين الداخل إلى الموقد عند إغلاق الفتحة السفلى للموقد. إذن هنا في هذا الموقد فاش كنسدو هذه الفتحة السفلى كيعطينا لهب أصفر وكيعطينا دخان أسود. ولكن إذا هنا غنجاوبوا على السؤال الثاني، أدله على طريقة تمكنه من الحصول على لهب أزرق دون تصاعد الدخان. إذن للحصول على لهب أصفر
عفوا على لهب أزرق، ويعني عدم حصوله على الدخان، يجب فتح الفتحة السفلى للموقد من أجل دخول الهواء، والهواء راه فيه ثنائي الأكسجين، وهكذا يصير اللهب أزرقا. إذا غير غادي نفتحو هذا هنايا من حيث كيمر البوطان، غير غادي نفتحو من هنايا، وغادي تبدا التهوية ديال باستعمال الهواء، غادي يبدا يدخل الهواء، غادي يعطينا لهب أزرق، وغادي يبدا يتنقص الدخان، يعني غادي يبقى، يعني غادي يعطينا لهب بدون دخان. إذن هذا كل ما يتعلق بهذه الحصة من التقويم والدعم في كتاب تجديد النشاط العلمي للسنة السادسة ابتدائي. إذن سبق أن تطرقنا لدرس سكراتش، إذن موعدنا لاحقا مع الحصة الأولى من الوحدة الثانية في هذا الكتاب.